قل له والهاي عتب اطلع انا عليك والهاي، عتب عليك اطلع والهاي، رد اسمع صوت باب الدكت، رد اسمع صوت باب الدكت، درع اللي ابنك ربت من سنين علي انا اسأل عليك. من والهاي؟ قل لي من اسمع صوت، من حجيت من ساني قلت ياهو، من حجيت من ساني قلت ياهو، تعال شوف، تعال شوف حبيبك يدقد على صدرك، تعال شوف حبيبك يدقد على صدرك. وين طاح؟ وين طاح؟ عليك بيت فراق، عليك بيت فراق. وين طاح؟ وين طاح؟ عليك بيت فراق. فكر بيك، خابر عليك من صبح ليلك، ماكو نجاوب، ماكو بتجاوب. ليش؟ خسرين بحبيبك، حبيبتك الزعلان وياك. اسمع صوت تليفون قال حبيبتك الزعلان عليك. ليش؟ أنت سويت اللي سألت عليه، أنت سويت اللي سألت عليه. كتبت رسالة إليه قلت يا حبيبي لا تسألين، من طلع على صورتي فكر بيه، اجتني دقت بابي عليه، دقت بابي عليه. وقت صارت لك يا حلو، وقت صارت لك علي بيت فراق، عليك بيت فراق، جرح ما اريد منك بيك يا جرح، ما اريد منك شي. اسمع صوت، اسمع صوت باب الدكت، اسمع صوت باب الدكت، اسمع صوت باب الدكت. قلت ياهو بنية قالت جيدك حبيبك لا يزعل. الله الله. بنية جدك دقت بابك لا يزعل. وقت لا تزعلين من صبح ليلك، بدو من صبح ليل لا تزعلين، من خابريني بدو طين بوس لا تزعلين، علبلج وحق ربك لا تزعلين عليه، علبلج در وحق ربك لا تزعلين عليه. دري من سعادتي ترى حبيبي الشاعر زعل وياك. الله. ترى حبيبي الشاعر زعل وياك. وين اروح اسافر ما عاد ارجع والله وياك. الله.